حدثوني عن خريف عاشه أهلي، عن دماء نزفت في واقع يغلي، ويتيم يتمنى والدي عدلي، وبقايا امرأة محرومة البعل. عن حزن الثكالى عن ليل اليتامى، يدعون الإله الجبار احتكاما، يبكون بصمت أدوار الكلامى، يا ربي أثبهم أجرا وانتقاما. على الصعيد شهيدا بعد شهيد، دماكم على الصعيد شهيدا بعد شهيد. عن أسى مجزرة خالدة الأرزاق، راح فيها رأس عيسى فلقة حمراء، وأبي تاكي وتلك القتلة الأكرام.